قال محمد بن عمر ثم قام رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فخطبا فقال أيها الناس أوصيكم بما أوصاني الله تعالى به في كتابه من العمل بطاعته والتناهی عن محارمه ثم إنکم اليوم بمنزل أجر وذخر لمن ذكر الذی علیہ ثم وطن له نفسه على الصبر على اليقين والجد والنشاط فإن جهاد العدو شديد كريه قليل من يصبر عليه إلا من عزم الله تعالى رشدا فإن الله تعالى مع من أطاع فإن الشيطان مع من عصى فافتحوا أعمالكم بالصبر على الجهاد والتمسوا بذلك ما وعدكم الله تعالى وعليكم بالذي أمركم به فإني حريص على رشدكم وإن الاختلاف والتنازع والتثبيت من أمر العجز والضعف مما لا يحب الله تعالى ولا يؤتي عليه النصر ولا الظفر يا أيها الناس جدد في صدري أن من كان على حرام فرق الله بينه وبينه ومن رغب له غفر الله عنه ذنبا ومن صلى علي صلاة صلى الله عليه وملائكته عشرا ومن أحسن من مسلم أو كافر وكا أجر على الله في عاجل دنياه وآجل آخرته ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فعليه الجمعة إلا صبيا أو امرأة أو مريضا أو عبدا مملوكا ومن استغنى عنها استغنى الله عنه والله غني حميد ما أعلم من عمل يقربكم إلى الله تعالى إلا وقد أمرتكم به ولا أعلم من عمل يقربكم إلى النار إلا وقد نهيتكم عنه وأنه قد نفس في روعي الروح الأمين أنه لن تموت نفس حتى تستوفي أقصى رزقها لا ينقص منه شيئا وإن أبطأ عنها فاتقوا الله ربكم وأجملوا في طلب الرزق لا يحملنكم استبطاء أن تطلبوه بمعصية الله تعالى فإنه لا يقدر على من عنده إلا بطاعته قد بين لكم الحلال والحرام غير أن بينهما شبه من الأمر لم يعلمها كثير من الناس إلا من عصم الله تعالى فمن ترك حفظ عرضه ودينه ومن وقع فيها كان كالراعي إلى جنب الحمى أو شكا أن يقع فيه وليس ملك إلا وله حمى ألا وإن حمى الله تعالى محارمه والمؤمن من المؤمنين كالراس من الجسد إذا اشتكى تداعى عليه سائر جسده والسلام عليكم. اے آپ نے غزوہ احد شریف وچ خطبہ دیتا